مش انا شخصيا، انه نحن usually بس بدنا نبيع، ما بحب استعمل كلمة بيع، لا، you are not selling، you are helping او changing. بس بدي اكون على call مع client، كون انا دائما عم بعمل له، عم مكبر له ال gap، هو وين ولوين بده يوصل. باخر ال call لما يشوف ال gap هالقد كبيره، so ال impact اللي انا حاعملها على his business حتكون كثير كبيره، that's why ال price حيبطل عالي. بس لما يجي يقول لي 2000 دولار، انا ماني شايف بعد شو ال impact اللي حيعملها على my business، حس الرقم كثير عالي. بس لما يفوت معي ب numbers ونوصل لمحل انه والله اذا مشينا بهول strategies على 3 اشهر، your ROAS ممكن يطلع من 2 ل 6 مثلا ممكن، بس ال minimum حيكون 2 اكيد based on our experiences. و in your case اذا كان ال ROAS 2، يعني انت عم تعمل مثلا 30,000 دولار بالشهر، so هذا الرقم هل ممكن يشكل خطر لك؟ بس يقول لي 30,000 دولار، رجع يقول لي هو عم يبيعني اياها ب 2000، فانا دغري حاحسب ك business owner انه 2000، 30 ناقص 2000، okay، انه محموله، يعني بعدني بال safe zone يعني.